ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا شاء الله أحسنت وأجمل إن شاء الله. يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا
جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون وضرب الله مثلا للذين
ومريم ابنة ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين بسم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون
صدق الله